انا هقوم امشي بقى عشان انتوا عارفين ان انا مش بقدر اسهر. ما لسه بدري يا طنط، ما لحقناش نشبع منك. استني يا ماما، انا جايه اوصلك، اكيد مش هسيبك لوحدك. طب ثواني يا طنط، انا هاجي اوصلك للباب. ماشي يا حبيبتي، انا بس مش عايزه اتعبك. الحمد لله على السلامه يا ابي، وصلت مامتك بالسلامه؟ اه، وفضلت واقف لها تحت لحد ما اطمنت ان هي طلعت. طب الحمد لله، يا رب تكون اتبسطت معانا. وهي مش هتتبسط ليه؟ ما انتي عارفه ماما تتبسط من اقل حاجه. بقولك يا ابي، انا كنت عايزه اتكلم معاك في موضوع. ما تتكلمي يا نورسين. في الاول عايزه اسالك سؤال. هو لو حد يعني بيبني بيت وحط شويه طوب فوق بعض، انت بتبص على الطوب اللي هو فعلا بناه ولا بتركز على بقيه البيت اللي لسه ما اتبناش؟ مش محتاجه سؤال يعني، اكيد اللي بناه من تحت. بس مش ده اللي انت بتعمله معايا خالص يا ابي. انت بتسيب كل المجهود اللي انا بعمله في الاكل، اللي انا بشتريه وبنضفه وبطبخه وبقدمه لك، وما عنديش مشكله ان انا اتعلم اي اكله جديده لو ده طبعا عشان خاطرك، وبتركز بس ان انا اكلي مش زي مامتك او مش بنفس الطعم، مع ان انت ممكن تستمتع باكل مامتك الحلو اللي طعمه جميل وانت بتحبه، وتستمتع بالاكل